السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله يومكم بكل خير وبركة. رجعنا معاكم مع درس جديد وحياكم الله، وهذا أول فيديو في بداية عام 2022، وكل عام وأنتم بألف خير، وأتمنى لكم المزيد من العلم والمعرفة في مجال أمن المعلومات والهكر الأخلاقي. في عندنا اليوم موقع جدا مفيد للمهتمين في الهكر الأخلاقي والأمن السبراني. من خلال هذا الموقع تقدر تتعرف على أشهر أنواع الثغرات الأمنية اللي تهدد عالم الإنترنت. الموقع اسمه هاكس بليننج. هذا الموقع معروف للبعض ويمكن بعضكم أول مرة يسمع عنه. اسم الموقع مدموج بين كلمتين اللي هي كلمة الهاك والإكسبلين، يعني اخترق وتعلم. في الفيديو اليوم رايحين نتعرف على هذا الموقع وكيف تقدر تزيد علمك في مجال الهكر الأخلاقي. ومثل ما نشوف هذه هي واجهة الموقع، وهذا هو الرابط. بيكون الرابط موجود في الوصف أسفل الفيديو. نروح لخانة الليسون أو الدروس. بنلاحظ أن في دروس تقدر تستعرضها بدون تسجيل في الموقع، والباقي لازم تكون مسجل في الموقع. فالأفضل أن نسجل في الموقع حتى تستعرض جميع الدروس. ونسجل في الموقع بشكل عادي، وعندنا أكثر من خيار، إما عن طريق الفيسبوك أو الجيت هاب أو اللينكدين أو الإيميل، وبعدين نسجل الدخول للموقع بشكل عادي. بعد ما دخلنا الموقع، في عنوان الصفحة يقول لك اختار أي ثغرة حاب تتعرف عليها أو تتعلمها. بنلاحظ أن تقريبا في عندنا 25 نوع من أنواع الثغرات، مثل ال SQL injection والكروس سايت سكريبت 3 أنواع، والكليك جاكينج، وفي عندنا السيشن فيكسيشن والإيميل سبوفينج والبفر أوفر فلو وغيرها، ويمكن بعضها أول مرة تسمع عنها. في هذا الفيديو مثل ما ذكرت لكم ما راح أشرح كل شيء، بس رايح أعطيك لمحة شلون تستفيد من الموقع. وبعد الفيديو ابحر في صفحات الموقع وثقف نفسك أكثر. مثلا خلونا ندخل على أي واحدة منهم، ورايحين نختار أول واحدة اللي هي حقن قواعد البيانات. أول ما نضغط عليها بتفتح لنا نافذة فيها عنوان الثغرة وشرح بسيط عنها. وفي الشرح يقول لك أن هذا النوع من الثغرات يستهدف قواعد البيانات، وفي عندك 3 أشياء. الأولى اللي هي التمرين، واللي بيكون فيها التطبيق العملي على هذا النوع، والثانية أن شلون نحمي أنفسنا من هذا النوع من الثغرات، والثالثة اختبار بسيط حتى تقيس مدى فهمك من اللي تعلمته. ندخل على الخانة الأولى اللي هي التطبيق، وبتطلع لنا نافذة ونضغط عليها. فالصفحة عبارة عن صفحة تسجيل دخول لحساب في بنك، وفي هذه الزاوية يعطيك مدى تقدمك في الدروس. في البداية في نافذة التعليق يقول لك أن الموقع مصاب بثغرة ورايحين نحاول نخترقها عن طريق الحقن SQL injection. نضغط على السهم علشان نتقدم في الدرس. في الأسفل طلع لنا ملف اللوج، وهذا الملف من جهة السيرفر، فإحنا كمخترقين ما نقدر نشوف هذا الملف، نشوف بس واجهة الموقع أو تطبيق الويب. بس نوع هذا الدرس يعطيك لمحة كاملة عن واجهة المستخدم أو جهة العميل، بالإضافة إلى جهة السيرفر، علشان نفهم عمل هذا النوع من الثغرات. ونضغط على السهم، طلعت لنا نافذة تقول لك حاول تدخل الإيميل والباسورد مثل ما هو مكتوب. أكيد هذا الإيميل والباسورد غير صحيح، بس للتجربة أنا بحط أي شيء وأكتب مثلا تيست، وبعدين أضغط على لوجن. شيء طبيعي بيطلع لك خطأ، لكن لاحظ في ملف اللوج إيش طلع لنا. أن الموقع يحاول يبحث عن تيست، هل هي موجودة فعلا في قاعدة البيانات أو لا. إن كانت موجودة في قاعدة البيانات بندخل بشكل طبيعي، ولكن في حالة إن كان اسم المستخدم غير موجود في قاعدة البيانات وبيطلع لك خطأ مثل ما شفنا. طلع لنا مربع جديد يقول لك حاول تحط سنجل كوت بعد الباسورد مثل ما هو موضح لك. نحط الإيميل والباسورد، ونحط بعد الباسورد السنجل كوت، ونضغط على لوجن. لاحظ أن في رسالة خطأ ظهرت لنا، ورسائل الخطأ تختلف من قاعدة بيانات إلى أخرى على حسب نوع قاعدة البيانات. نروح ونشوف شلون نستغل هذا الخطأ، ونضغط على السهم ونتابع الدرس. في ملف اللوج أن صار خطأ في قراءة الإيميل والباسورد من قاعدة البيانات بعد ما أضفنا السنجل كوت بعد الباسورد.
خلونا نفهم شلون صار الخطأ. نضغط على السهم ونتابع. ظهرت لنا نافذة جديدة وهي عبارة عن أكواد خاصة بقواعد البيانات. وهنا صار الخطأ، ان بعد ما اضفنا سنجل كوت بعد الباسورد صار عندنا دبل كوت، وهذا الشيء مو مقبول ويسبب خطأ. نرجع مرة ثانية ونحط بعد الباسورد سنجل كوت. لاحظ شلون يصير عندنا دبل كوت، ومثل ما عرفنا ان هذا الشيء غير مقبول ويسبب لنا خطأ. ونضغط على السهم وظهرت لنا رسالة بنفس ما ذكرنا، ونضغط على السهم. وفي هذه النافذة يقول لك ان هذا الشيء يؤدي الى وجود ثغرة الحقن او ال SQL injection. نتابع ونشوف شلون نستغل هذه الثغرة. وجينا للمرحلة الأخيرة اللي هي استغلال هذا النوع من الخطأ. نكتب في البداية سنجل كوت، بعدين مسافة or مسافة 1 يساوي 1 داش داش. لاحظ في الكود كيف صارت. ونضغط على لوجن، ومثل ما تلاحظ أن نجحنا في عملية الدخول ودخلنا الحساب بدون باسورد أو تخمين للباسورد. نرجع ونفهم اللي صار. حطينا في البداية سنجل كوت علشان نغلق الخانة وصارت الخانة فاضية، وبعدين حطينا اور وبعدها 1 يساوي 1. يعني كأننا نقول لقاعدة البيانات إن كانت الخانة الأولى وهي طبعا فاضية غير صحيحة، فهل 1 يساوي 1؟ وشيء طبيعي 1 يساوي 1 دائما تكون صحيحة وتكون ترو، فقاعدة البيانات تقرأ أن القيمة صحيحة أو ترو وتدخل بدون باسورد، وعلامة داش داش هذه علامة إغلاق الأمر. وبهذه الطريقة فهمنا طريقة اكتشاف ثغرات الحقن واستغلالها بطريقة بسيطة وميسرة. وفي النهاية تطلع لك رسالة تقول لك عرفنا طريقة الحقن والاستغلال، والحين نروح نتعلم شلون نحمي أنفسنا من هذا النوع من الثغرات. وهذه جدا مفيدة للمبرمجين والمطورين علشان يتعرف على مخاطر هذا النوع من الثغرات. ونضغط عليها، وهي نفسها إذا دخلنا من البداية اللي هي بتكون في الخانة الثانية. في العنوان مكتوب الحماية ضد الحقن، وهذا شرح باللغة الإنجليزية كيف تتفادى وتحمي نفسك من ثغرات الحقن. يمكن تواجه شوي صعوبة في اللغة، بس حاول تترجمها وأمورك إن شاء الله بتكون طيبة. نرجع ونكمل آخر شيء اللي هو الاختبار، وهي عبارة عن 3 أسئلة تقريبا صح وخطأ أو خيارات متعددة. تقرأ السؤال وتحاول تجاوب عليه. مثلا بجاوب الجواب الأول والثاني بشكل صحيح، ولكن الإجابة الثالثة بتعمد وأحطها بشكل خطأ، ونضغط على هذا الزر. بتلاحظ أنه يعطيك تصحيح على إجاباتك إن كانت صحيحة أو خاطئة وتتعلم منها. وبهذه خلصنا شرح ثغرة ال SQL injection، والباقي نفس الفكرة وامشي عليها واحدة واحدة وتعرف على باقي الأنواع من الثغرات. وإذا حاب أشرح أي نوع من هذه الثغرات بشكل مفصل اكتب في الكومنت، وإن شاء الله في دروس قادمة راح أحاول أركز عليها وأشرحها. في الخانة الثانية اللي هي في التوب 10 الخاصة بالأوساب، وسبق وشرحتها، بتحصل الفيديو موجود في الوصف أسفل الفيديو، ولكن نستعرضها بشكل سريع. مثل ما تلاحظ في عندنا التوب 10 للثغرات، وكل نوع فيها تعريف وتدريب عليها. وفي النقطة الثالثة في الموقع اللي هي ال PCI Compliance، وهي معيار أمان بيانات صناعة بطاقات الدفع، تقدر تتعرف عليها، وبنفس الفكرة فيها تدريب مثل ما شفنا. وأخيرا في كتاب عن الحماية للمطورين والمبرمجين، إذا حاب تقتنيه تقدر تشتريه عن طريق أمازون، أو يمكن أنك تلاقيه بشكل مجاني في الإنترنت. وصلنا لنهاية الفيديو، وأتمنى أني أفدتكم ولو بشيء بسيط، ونشوفكم على خير في فيديوهات قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.